الموضوع مزوارو نسماث تجسس نخ اسبيوناج مغربي خي مغربيين حتى ذي الجزائريين ذي صحراويين ماني ذي ريفيين كذلك ذي ثمواث اوروبا. السبب وراء الموضوع مخفي بنا ان يني طايان ذي فرنسا نيخ السلطات الفرنسيه وظن اواني جنتار الزوث تزيرات تبدا وكسكاس 2014 ثار الزوثا توق سما خيجو ثارس يعني البطل نيخ فارينتي من يوقعنا مره قناس شارلر بوان سما دي يعني دي اسم العائلي الناس لان غالبا وزماد اسم العائلي لسبب بسيط ان ربما ذي العائله وسنيت عجيب والحاري وذاني قنن غا العائله نوبوليسينيا انتظم قران يعني ضابط ذي البوليس للحدود نيخي مارن ذي المطار اورلي الدولي اثار سوا كذلك ضم قران نيخ ضمغا ما يسمى بالوحده الاستعلام كذلك ذي المطار اورلي ماني غيبدا خنبر وثار سامر ميد غيبدا يبداو ميد غياس إجن ذا مغربي زي المخابرات من المغرب قناص إدريس أليف أثي سما أثي ذي جبد غاس من يعني إدريسوا أنت غاس مضم قران نيجن الشركة سيكوريتي كذلك ذي المطار ماني يخدم وفرنسيسا وميقان شارلر يعني ذي المطار أورلي أذي استغل نقطة الضعف نسمى الضابطة أفرانسيس من تاعنا هو غاسم خنبر ومارواس ليس مارواس الطاس يعني ذي سما ذي البوليسان ذي الشرطة يعني ذي الضابطة يا أفرانسيس دونك أمغربيني غادي يستغل النقطة يثا وماواس إغاق وماواس زيسيت يوذف أرامي إثيكسب توغا باش ثوض مليح توغا السكانت كذلك سما ذي نتاذر وشون الناس ذي جولات توريست سياحية غا المغرب خالصة مدفوعة منايا المخزن سما معروف الزيس المستعمر علويني إكروشاني علويين تقنتق مرة يوذاني تفن غاسن المستواني خوضن غشن نيبو ذي أوروبا يتراح يتوض السكات سما ذي بعثات غفاس غا مراكش غا أكادير ثمانية يجيني وطاسين يوذان سما تقريبا مرة ويذور النهار ذا خماس يوعالوي مرة تقريبا 90 95 دي 100 زيسن استفدن نيخ الشين نيخ بشا سنتين عاشين نيخ السكيتن ممش نيخ جين مساج دي فاس المهم إلى آخره. إذن نيخ أن أبوليسا وأفرانسيس جان الضابط الطريقة هي سما إثغا يوضن تختارقن كذلك ثم ذي ثار الزوث المهم ذي ثار الزوث وفين باللي سيف ناس 17 نعرف أورو خر حساب الناس ثوسد زكيجن حساب مجهول يرجح أذيري يعني زي الدولة نيخ ما يسمى بالصناديق السوداء للاستخبارات نكروشان إعلويين. لكن منايا وثتغي شباطر نيخ في سبيل الله منايا تغاغاس المقابل. من يعني المقابل؟ أن الضابط وأفرانسيس يتيشاس نيخي يتعاون نيخي يتقدم سما للنظير الناس أمغربي وميقان دريس مجموعة الوثائق في غاية السرية 4 الدوكومنتاريوس سرية الطاس خاصة ما يعرف سما سجل القائمة قانس قائمة إس وميقان قائمة إس هو ذي القائمة أقاد سما ذي كمبيوترات الحدود فقط يوذان يخدمن ذي الحدود وهذه المطارات يكزمانا ذا فنات السنن وإذا يسدي اللائحة نيخ أنه القائمة ينيخ ليستيا من الحرف إس من دايس ذا يسيوذان الإرهابيين ذا المتطرفين يتعيشن دي فرنسا يتشكل الخطر الأمن القومي والسلمي فرنسا. دونك المغرب يوض سما يسن يوذاني مرة يخاس يتشكلن ربما سما بين قوسين نستخدم لأهداف
الناس نغني لان نسن العصابه العلويه بدات تستغل كاع المواقف باش تستخدم يخف الناس. المهم شي ناس مره يوذان إغاثن دي ليستا ذي مغربيين انه محسوبين خسما اختيار المتطرف السلفي. المهم اواناس من زي غين نفضح منايا ادياسي جوراغي مجهول غا المخابرات الفرنسيه يقابل لي خاصه تحقيق الليبراسيون تاع فرنسيس الجريده فرنسا انه الراغيني اون بيكانت نخسما جوست قان ابيل بريسم نتايزن غايوكش ناسيني قافراني وميقان شارلر قانتا قيخدم المخابرات المغربيه يتجسس يتيش الاسرار الدوله فرانسيس ازنوزثن المستعمر المغربي المافيا ثعالوشت ذمانيا انه ومي تغياوض الخبايا فرانسيسا هجمن خاس غاثا الداث اذفن انه غاس الوثائق النغني من عنات تتعلق سما اجن مشكل خطير يعني اظن اكتشفن باللي غاس وثائق تجسس دبلوماسيين ذي الجزائريين فوق التراب الفرنسي. والنقطة سما خطيرة يطاس لأن باش توضض تجسد الدبلوماسيين يغاجا حصانة منو عن تمسد منو عن تحديد منو عن تفتشد التسج كسما غيا في ثار اخاس نتجسس الدبلوماسيين ونتا ديجن سما ديجن قنبله طمقرانت ذي المخابرات الفرنسيه توقع يعني ديجن الثغره ديجن سما ديجن الاختراق خطير يوض المستعمر سما مافيا ثعلوش انه تخترق المخابرات ذا الاسرار الدوله فرانسيست. المهم سما كمقدمه منايا يتسرم ذا المقدمه الزوارو سما كايجن بدايه تمزيانت من تاعنا الطريقه يثان يزي يخدموا في ثار تغيما ديجن طريقه بدائيه يعني استنزاف التمنيات الخيارات بوبري نهار قنزاري ودرقه تصنديبارا واتي في السبيطار واتي في الدواء واتي في المشى واتي في نورا ديجن حاجات في المقابل انتف ان العصابه يينا ضارق التمنيات سما أمشار للريا فرنسيسا قادين المئات وربما الآلاف وربما العشرات الآلاف على المستوى الأوروبي يعني العالمي يتختصيثن على وسط 8 الصناديق الضرائب يوذاني بوبريا. في المقابل انتف أنه الشعب نسن المعاناة من الشعب الشعب الريفي للشعب المغربي للشعب الصحراوي كذلك حتى يوذان إسكان سما ذي البعثات السياحية يتغلب خاص الطابع انه يوذن الطس زي سنتيري غاسن الشذوذ انه تراح نغيح نجاني مزيانا نغيح نجري انتي مزيانين منايا ماري تيري سادو الخزرات ضحطو من البوليس ذي الامن نسمانا وفي ثارني خويا من محمد اعلويت ميكن خسن ما غاممش اني خاجي نخصصني ايبونتوثن باش ربما حد تصواد حد جناس القوارب غوم كارو يتبت الزاتن الطريقه نيود منايا يجيني وطاس إريفيين قاين ذي أوروبا ذي ضبيبان ذي العمدات سما ذي الأساتذة جامعيين ذي المهندسين لكن وزمانا ديرين ولو كلمة حق مثلا خميني توقي عندي يعرف واخا أنه ذي العمق نسن ربما غازونا ذي ننشا ربما غازونا ذي السيوران ربما غازونا ذي أذقنيج المشاركة أذقنيج الإدانة لكن وزمان مغا لأن ممشي أو مزوارو قوارينو المستعمر أعلوي عن طريق سما التكتيك الناس المافيوزي المتعفين يتحاول دائما يعني شطف إيبونتوثن مانيشك غايق الابتزاز باش واد زمات سما غتوضد هاد السيورة هاد نتاخدم ومانايا سما الشذوذ الجنسي تو غادي وزير فرنسي غادي اتضح سما ذي مراكش انه سما يستغلا إحنجان مزيانا واخا وتجيشات تورد تم الزواروت إغاياوض سما المستعمر مغربيس الفضائح الناس انه غادي نفضح على المستوى الاوروبي لكن التصن تواريوين انتف باللي المخابرات الهولنديه المخابرات البلجيكيه المخابرات الاسبانيه دائما توظن تكتشفن باللي ذين اختراق المخابرات المغربيه يوطس المؤسسات قاين تعيشنت على المستوى الاوروبي. مثلا نصاص بعض النماذج
أنه من يويجيشا ذم زوارو ويتيريشا ذم قارو مادام الأوروبيين المنافقين السورخ السياسيين ذيني حكم مار الأحزاب بكل تلوينها أنه جينا السيور نوجين أذقن لحد المجرمين ومقان إعلويا من يذي قيم يتكرر ويتكرر ويتكرر إلى ما لا نهاية. إذا من بين الأمثلة إخفض غن السيور نهارا من الفضائح سمنا المخابرات نيخ الجواسيس والقابل المخابرات الجواسيس المستعمرة علوي على المستوى الأوروبي هو ذي الفضيحة أتوقع ذي إسبانيا، حيث أن ما يسمى بالمجلس الجالية ذي الخارجي توسن اختصارا بسي سي ام سمى او فرنسي، اتهم سمى المجلس أنه يتقدم خدمات استخباراتية المخابرات للمغرب جندنيتا ذي أوروبا ومنايا الفضيحة توقع في إسبانيا يوقع خاص إجمع ورضا مقران. أوان إسبانيا بطبيعة الحال وديش التمكاروت يتسد مثلا بلجيك، السلطات البلجيكية ثوذ كسكاس 2018 أتزر خجنت مغربوش تقاناس كوثار فال نيخفال لأن اسم الناس وثيث كينشا يكمل والزرن خاص زيت مواث ان بلجيك مغا بتهمة التجسس تجسس المعارضين تشرخ باي المخابرات إلى آخره. ثوض فرنسا وقرفين عفوا بلجيك وقرفين 2018 أخذت الزر سانيتا زي بلجيك. ويستراتا هو سما ذي هولندا. هولندا من يوقعن يجي القضية تسمى تتشابه قطاس يعني ثاوس التص دي القضية يوقع عندي ذي فرنسا مؤخرا، هو أنه نيخ السلطات الهولندية وكسكاس 2008 فوض أتحاكم إجن الضابط إزورانس ذي مغربيين يعني من أصول مغربية قاناس رضوان المحاولي. رضوان المحاولي تغث ضابط سما ذي هولندا ذي سما ذي الدولة الهولندية ونيتا ديج الخطأ ضم قران تقيت هولندا أنه تستهدف وذان برامة السلمين يعني برامة الإيديولوجيات الخلفيات الولائيين مارا تما تقريبا الطاس زيسان مارا غاسن الولائي محمد علوي وجيشا الملك هولندا، ولكن وخيا مني هولندا تغامست معظم الناس تدجيت الضياعي تقى السدافي وذنا ونستنشاء ما يمثل السداف رغم أنه أنت تحاول سما الاندماج لكن يخستيري أكثر حذرا سما أكثر حذر لأن مرة من دي تثبت أنه اتصل وجوه زكينا يختار قيثا سما تختار قيثا سما العصابة العلوية ونهار خدم الناس عن سبق الإصرار والترصد. إذا ونتا أميقان رضوان المحاولي رنتا سما ذا مخوم براد يوقع تو غيخدمو رنتا سما ذي شرطة المطار من روتردام ورنتا متهم بالتجسس لصالح المغرب. وكذلك سما التضفى هولندا كذلك سما ذي القضية يثا تبعني جو مغربي نغني قناس محمد زياد يناس ثنين ضفانتن بتهم التجسس لصالح الاحتلال نيخ المافيا نيخ كروشان إعلويا. واخا القضية يثا يوقع خاص مج النقاش ضم قران ورانتي تخاص الجرائد دير وقت من بين الجرائد خاص يوران هو انت في الجريدة النومي قانيخ مجلات تلكيل السوارن سيرس افرانسيس يعني الناطقة باللغة الفرنسية تسد التقرير يخاص تلقى تلكيل سما خرفضي حتى ثقا ذايس سما منايا تو ديجا نسيور خاص لكن لا بأس زيد نفكا ثقا تلكي المجلة تلكي النجل الجمعية قناس صوت الديمقراطيين المغاربة بالخارج تغسيور تخسي ملاني عذان مهم المقر الناس الدين هاخ قال مجلة تلكي أن الجمعية يثومي قان صوت الديمقراطيين المغاربة في الخارج يتوسن اختصارا ب SMDN وفي شخص يجند العضو ذي المكتب تسمى سيسن تسن من من يعني او مادام ثنا ذي الجريدة ذي هو فريد ولاد الحسن ثنا باللي السيدوا يقى المظاهرة يقى سما الاحتجاج ينتقد الدولة الهولندية ومي غتعوض اتحاكم يوذانا ذاني تنتشج التساؤل
جوهري جن تساؤل بسيط من يتجان بنادم هو تو نكشا دا سقسيه ربما ومثل نكشا تو غادي نربعه نيت مثلا خازو سني اذن يوض وورا تو غادي ندير حبس نهار قف دقاين غباره واخا انه حتى دير حبس تو غاصن شويه اللايف توارج شي حاجه هذا سنيني منايا باش نظن ربما ورغم انه نسن مع الاسف انه تو غادي ندير حبس فندوسين غير حبس مذور الرهائن قفوس المخابرات الخارجيه الى اخره. دونك ثاني تانتي الشسقسيه نتعاود ديايت مثلا باش ربما غنفقن ربما هاد السنن بنادم من يعني نقارس نيايت مثلا خايدي فنزير حبس البعض الزيتون وتجيبهم مره خاصه وذاني كذورن قاين سما ذا الرهائن ما مشنيخ نقار مين يتجان الجمعيه يثا وميقان صوت الديمقراطيين المغاربه الشخص واقف السيور خلقو اذي دافع خل جواسيس ذي مغربيين وذا سقسيه ذا سقسيه السيتي مخزاو مره زي كنت مره الطرح ما سقسيه هذا زد نعاودو سقسيه باش هادي يبان مليح ربما وذي السيوط خشا مليح هو من غيجن يجي الجمعيه يقال انها حقوقيه تدافع سما صوت المغاربه دي الديمقراطيين دي هولندا الدافع عن طريق العضوه و سما الإجان يتضح مرة غاري موني السنيت الأربعة ذني استفادن يتضح باللي وذنينا نيخ الجمعية نيخ الشخص هو أذي دافع خل أشخاص متهمين بالتجسس لصالح الدولة المغربية ينقي نسمى اثنين الجريمة مزوارو تخونن العهد القسمي وكشين أنه خدم من هولندا واثنين خدمن المستعمره مغربي يعني اثنين اخطاء قاتله يسند نسمى الجمعيه المشبوهه وميقان صوت الديمقراطيين المغاربه تدافع خاصن دونك للمره واثنين دويسترتا نقارو من يتجان الجمعيه تدافع خي شكامناني خ الجواسيساني خ المخبرين يوض المخزن ان يطف الزيسن يخدم الزيسن ديسي من يعزو كذلك ان جاء القضيه يثا هولندا القضيه نين فرنسا يدور نخو دي فرنسا ديال الاعلام الفرنسي ذي نيجي العامل المشترك جارسن من يعني انه اثنين الجواسيسه يتوفضح نخدمن المستعمر سما مغربي ذي تيرين ديال المطار المهم وباش سما اداني خيج الاضافه نغني مهمه يا التصميم تاعنا يعني نعقب شويه وكم زروي ان القضيه الاختطاف بن باركه وران تتعاوز شويت ذي من دوم تعاود خمو مغا لان احد المتهمين ذي الاختطاف يعني بن باركه المهدي بن باركه وران تتغط ضابط المخابرات ذي المطار سما اورلي قناص انطوان لوبيز يتوغيجان ضابط وقال 1960 يعني ذي الستينيات تغال سما المخابرات المغربيه وظن تستخدم بعض سما المحسوبه الشرطه الحدود الفرنسيين ويمكن دي الدول نغني وظن انه نستخدم دي الستينيات وش تصورت كني ومرا منايا تغيجات الستينيات تصورت سما اني تفاروجن ماني يوض نهار المستعمر علوي 2020 ما مدى الاختراق النسي مجموعة المؤسسات على المستوى الأوروبي. إذا قاخ أن المهدي بن باركة ورنتا يجنز قني إذا اختطفن من يعناتو غيخدم ذي المطار سمانا أورلي يجان نهار يتضحو انو ميقان شارل ورنتا يخدم ذيني ذاني تيتجانخ سما هاد نصاص شويت يسقسان واش صدفة يعني وقرفو 965 66 تغاديني غاسي وذان خدمني المستعمرين المخابرات المغربية بعد مرور 50 60 سنة سما الاختطاف المهدي بن باركة سما التاريخ يعيد نفسه يوقع نفس الشيء ماني
ذي رفس المطار وميقان أورلي ذاني تاذو من يخيج موار سما وذو قاخشاوي ذي ثينان لكن من غاد سرمامو تيذت بنسبة 100%. النسبة نتيذت مواري غاد سرمرخو النسبة نس نتيذت 100%. من يعني أنه صدفة نسمى قسان الحراك التصنو ذاني نسان التصنو ذاني كذ نسيور التصنو ذاني يكذ نقيمة التصنو ذاني كذ نعيح اتصل القصاص سما التمسريين إذا نغد يوضن السيور نتا كيفن نهار نشين ذور سما جروبو مركز سما الاتصال تقريبا التصنيت مثلا خيدي تراغان غانخ يجي تشجد الخبا يجي تشكايا يجي تكتين وزيد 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 المهم من بين من دا يوضن سما شخصيا هو يجي نتا مات نهار يمكن تغاس 75 76 سنه يتيري كيجن بلد اوروبي يعاود يجي القضيه وميتو غنخدم الموضوع هذا سيد غير عقر من تاعنا يقارا يثوما توا انه ذي السبعينيات ذي 75 76 77 الى غايه 85 يعني 10 يسقوسا اثار سوا تو غيخدم ذا شي فوا يكسيد سما ذا حشيشت زي الطوموبيل زكيج المطار من يعني المطار ني هو المطار واني تومي قان اورليا الطريقه ما مش تغاتي ديك السير يتراحس الطوموبيل يتفغ المطار غداخر تز تيارا نعسكا زي المغرب تيارا العسكا تسد باش تغسر حوايج تو يثني رقصه المهم تزد وني كالضابط وني كندهن اذن تايز دي سروسان تاع حشيش تي بنادم منين تيشاس تيتقاز دي الطوموبيل يقارا السلام عليكم يقوا الشغرنس دونك ذانيتا يخسن السقسا يعني المخابرات الفرنسيه يعني البلد الفرنسي الدوله الفرنسيه يخسن سما تسرسقني فيران منايا مره واش صدفه ان شارل امكارو يخدم ذي اورلي وني اختطفني الجنز قني اختطفن المهدي بن باركه يخدموا رنتا ذي المطار اورلي وثار سيدي يعاودنا ورا قاغاو مسمى للامانه التاريخيه انه النتيجه مورا 100% صحيحه يقاري باللي ذا حشيش توغاك السنتيد زي المطار الاورلي يعني ذات قاذس واش الدرجه هي هذه رمانيه الصدفه كالصدفه توقع جموع توقع زيان ولكن ترتمارت تينابان انت تغى الاعلام اما من وظيف فيغن اما من ونسين اما من ويوض عاد التحليل ذا القراءه الدراسه تاع الزوز ينش والنفا حديث ولا حرج وما خفي كان اعظم يعني من انه فرق وني تسمى ديج الكارثه عظمى مهم نيغ تسمى يورنينا ربما سما توض ستجد اذانا صاغيه ربما اذا باش نكمل الموضوع تاعي يمغى تقريبا 20 مينوت وزياده اذا نيخ ان الدوله سما الاوفيثار تغسطات 8 دعوة الرش ذي تمسرايين تافهه وغاسي تجي نفع ذي من تقامبو يعني الشعب ما عليك تقمانيا الشعب الناس ما عليك الشعب نسيت تعيش مليح غاس الكرامه غاس سبيطار غاس توذات غاس تنعاشي إريثميك داستيني الدولة يا مليح معليش وخف الدارة فرنسا نيخ الدارة بلجيك نيخ الدارة هولندا لكن في المقابل حقيقة تنفع الشعب الناس لكن قواديني تجي شن حاجات سما بالمطلق مثلا الدول المتقدمة تصل الدول ذي العالم تلقى التجسس تلقيت سما كرانزيا اللي تلقيت روسيا تلقيت كوريا مار العالمي كمر غاسل جواسيس الناس لكن الدول ذينا المتقدمة الزيسنت خميت قنت التجسس يتيري لصالح الشعب مثلا نسيور الشينوا معروفة التجسس التكنولوجيا لكن التجسس هو التكنولوجي يتعقب ذي النفع خيوذان الناس يتعقب ذي النفع الشعب الناس كذلك يعني الفغزي الدول المتقدمة غناح كذلك غالدول حتى المتخلفة مثلا سما نسيور باكستان نسيور خرج العالم قناص عبد القادر خان
يغرين ديال الجامعه البرلين ديال 61 ومن بعد ديال هذيك كمرت غورينز ديال الجامعه الهولنديه سما ديلفت. وبفضل سما الكفاءه الناس هذا يخدم ديال الشركه النوميقان يورانكو سما النوويه. ما مش نيختوغا الشركه هي تخدمي وليمان تخدمي هولندا تخدمي حتى امريكان. العالم هو اذياري نيجي تبرات سما الرئيس الوزراء في وقت ديال الستينيات قاناس ذو الفقار علي بونو يقاد يسدي تبراتا باش باكستان اتقيم ديج الدوله مستقله خصها لابد نكيج البرنامج نووي. او باش هذا عزم خيج القوس نفس تبرات اتياري أينشتاين سما الرئيس الامريكي ونوميتو غقان فرانكلين روزفلت يقاديس كذلك يخصها امريكان اتيزوا يوليمان سما القنبله النوويه واخا. اذا سما العالم ومقان سما ذو الفقار يوض سما دي غا باكستان دي 76 ويوض سما دي يشتغل الجانب هو مقان سما الجانب النووي ويوض غادي يأسس القنبله النوويه. نهار باكستان واخا بلد فقير على الاقل غاسي يجبو مشان ديال العالم لان غاسي يجي العدو ولادو قانا سرهان تويق خاص دينيا مزيو نهار وزما كيسيك شان نعيب ما لان غاس القنبله النوويه. اذا واني تسمى واني تمر الناس ديال الجاسوس شنا مرا الناس ديال المخبر شنا ما لان ينفع الدوله الناس. لكن في المقابل ذاني تسمى مرا نكشايج التساؤل يعني التجسس واغي تسمى اوفيثار بنادم غاسي عشمي هذه فرنسا يتجسس خاص يتغاس تا خاص 8 12 يقادو ثنين كيسي خدمني فرنسيس دي بلجيكيني كسكا غفاسي يتختصص الاوتيلات دمشق ماساج الى اخره مره منايا ميخاف باش حتى يدرخ باقي الجن غاسي عشمي كمتطرف. يعني من تنفع من تتفاهى من ترفض رغيا يسمى في ثار اسم المستعمره على وزيت مسرش تاثا كانت كذلك سما من بين التجسسات نسيك تسمى في ثار اضي الطفاياز تمغاضني صوا مثلا تيريق فيك تمغاض الناس يتصوري مثلا مجا مثلا انه ميقان زكريا المؤمن بدا يتقاس الابتزاز. اذا سما باش سما وانت شبوش الحاج طم قران تنسيق الثيويه المخابرات المغربيه تغيما تسمى من افشل المخابرات ديال العالم. سما النجاح نسنت بين قوسين سما سر خداع ذي الغش ذي الابتزاز ذي وعمود ذي العنف واخا تقيل شاد قاضي صافي منايا وعاود منايا من قيت المخابرات المغربيه على اساس يتكتشف ذاني تمام جا سقان الارهابيين منايا نسيو الخاص الارهابيين تاني تيكان ومن بعد تحيت الشكام خاسن. لكن قبل ما نكمل الموضوع ننتقل غير الموضوع ويستنين ايث ما ديسما جتناخ انطرح يجو سقسي اثنجد سقسي بالك ديال سجنها اخاس يجاوب شي نيجن اسقسي هو رغم انه المغرب المخابرات المغرب العصابه العلويه تنفضح على المستوى العالم باللي الدوله النيني غيني حكمن ديال المغرب ذي شفان مافيا ذي قترن خدمن دي تحشيش تستخدم الارهاب تجسسن دي الدول. لكن يبقى يجو سقسي تغيما الى متى هذه قيم الصمت دولتنا الى متى غادي يقيم سما الدولة وكين تنحسبنت اذ كونتروانت اذ رقبنت ونتا ومقان الدولة تعالى واش تحاشاكو ما تريد الدولة افثار نيخ العصابة نيخ كروشانا ومقان اعلويا نوض غنكارو الموضوع مزوارو قيم ثكيدنا الموضوع ويستنين.